سلام، اجيو معايا نديرو tour في الريف. هذا voyage organisé كنا مشينا ليه، درنا فيه جولة في الريف كاملة. كنا اول حاجة مشينا لها هي الناظور. هنا كما كتشوفوا وصلنا la corniche الصباح، درنا جولة تما. après توجهنا للبحر ديال كارابولانكا، عملنا فيه شوية صراحة غزال كما كتشوفوا نقي، واخا كاين الحجر وداك الشيء ولكن يستاهل صراحة تمشي ليه. من بعد زدنا هذا البحر هذا، صراحة ما بقيتش عاقلة على السمية ديالو، حتى هو زوين ونقي ما فيش كاع المواج وخطير. في العشية مشينا للناظور عاوتاني، في الناظور مشينا ل la corniche، تغشينا، لعبنا شوية في la foire وداك الشيء، الاجواء اللي تما درنا، شفنا كي داير الجو تما صافي ورجعنا l'hôtel. من بعد في الصباح توجهنا للسعيديه، عملنا فيها، مشينا للبحر هذا، دزنا البريمو بيتش فيه plage privée، تغدينا النيت ودقينا نهار كامل تما عمنا. من بعد رجعنا في العشية بتنا. لغد لي الصباح مشينا عاوتاني الحسيمه. انت واخا الطريق ديالها صعيبة ولكن تستاهل زعما صراحة، ملي كتشوف المنظر ملي كتوصل كيعجبك الحال. اول بحر وصلنا ليه هو كيمادو كما كتشوفوا في الفيديو، واعر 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 الصراحة، واحد المنظر خطير. من بعد زدنا نديرو جولة في ال bateau، هذا ال bateau كيدور بك يعني كيدور بك الحسيمه كاملة، كتشوفوا البحوره دوك الجزر دوك المغارات، صراحة واعر يستاهل كما كتشوف الفيديو صافي. من بعد عاوتاني مشينا عملنا شوية فيه تمايا، وكتزنا من بعد نتغدينا في المرسى، كلينا شوية الحوت صافي. ومشينا في العشية عاوتاني ملي ارتحينا خرجنا شوية تما في المدينة، كانت واحد الحفلة تما وتسالينا تعشينا صافي وبتنا. لا غد لي الصباح عاوتاني اتجهنا لبحر اخر، صراحة ما عقلتش على هذا البحر شنو السمية ديالو، تا هو في الحسيمه ولكن زوين. من بعد عاوتاني دزنا لكالابونيتا، هذا بقيت عاقلة عليه حيت واعر عجبني، ما فيهش الحجر وما فيهش المواج بزاف، زعما صراحة زوين يستاهل زعما يمشي ليه الواحد، عملنا فيه نقيقي وصافي. من العشية عاوتاني زدنا l'hôtel La Renaissance، مشينا تعشينا فيه، كيديروا فيه l'animation، كيديروا فيه البوفي هكا تاخذوا فيه لي بغيتو صافي. اتجهنا ليه شفنا درنا فيه، ها هو كما كتشوفوا معانا هذه في l'entrée، ديروا check out ولا check in ولا المهم شفنا هادشي. من بعد تعشينا حضرنا l'animation، صراحة زوين يستاهل زعما الواحد يمشي ليه. المهم كيقدموا بزاف ديال الاختيارات على حسب كل واحد، اللي كيبغيش اللحم اللي كيبغي اللحم، المهم كلشي موجود صافي. هنايا حضرنا l'animation، كانوا دايرين واحد العروض ديال الهنود وداك الشيء، المهم حضرنا شربنا العواصر وهذا، دوزنا ليلة كاملة تمايا صافي. وكان زعما صراحة الجو يستاهل الواحد كيرتاح زعما نقي وهذا. من بعد لا غدا الصباح مشينا عاوتاني هذا بحر الا بقيت عاقلة، بحر باديس، كاين حدا واحد الجزيرة تمايا مستعمرة كما كتشوفوا. هنايا دخلنا لواحد المغارة، درنا جولة حتى هي عاوتاني في واحد ال bateau، درنا كنشوفوا المهم الاجواء تما وهذا، كتشوف دوك المناظر كاملين، صراحة يستاهل هادشي صافي. من بعد لا غد لي توجهنا للجبهه باش حتى هو عاوتاني.